Mes chers élèves, bonjour et bienvenue dans cette nouvelle séance de l'orthographe. Titre de la leçon, les sons G et J. Première partie. Donc اليوم غادي نتعرفوا إن شاء الله على الأصوات G و J. هذا هو الرمز ديال الصوت G وهذا الرمز ديال الصوت J. Ce que je sais. Lis les mots de chaque liste. Que remarques-tu? Quels sons se répètent dans chaque liste? قرأ الكلمات ديال كل لائحة. أشنو كتلاحظ؟ Quels sons se répètent dans chaque liste? ما هو الصوت الذي يتكرر في كل لائحة؟ دونك هذه هي اللائحة الأولى وهذه اللائحة الثانية. اللائحة الأولى goutte, gris, garçon, bague. اللائحة الثانية orange, nager, girafe, mariage. Donc que remarques-tu؟ ماذا تلاحظ؟ شنو كنلاحظ؟ كنلاحظوا أن هاد اللوائح كاملين كنوجدو لا لتر جي. كنلقاو لا لتر جي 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 هنا في هاد اللائحة وفي هاد اللائحة. Donc quels sons se répètent dans chaque liste؟ ما هو الصوت الذي يتكرر في كل لائحة بالنسبة للائحة الأولى؟ الصوت اللي كيتكرر فيها هو بيان سور الصوت G. وهاد اللائحة كيتكرر فيها الصوت J. Donc on remarque qu'ils contiennent tous la lettre G. On remarque qu'ils contiennent tous la lettre G. فهاد اللائحة ce sont des sons G. Ce sont des sons G. Donc le son qui se répète dans cette liste, c'est le son G. Le son qui se répète dans cette liste, c'est le son J. Ce sont les sons J. Ce sont les sons J. Je réfléchis et je manipule. Lis le texte, complète le tableau avec les mots soulignés. غنقرا هاد النص وغادي نملأ الجدول بكلمات مسطرة. دونك غادي نملأ الجدول بهاد الكلمات اللي مسطرين هنا في هاد النص. كلمات فاش كنسمع ج كوم دون غوري بحال الغوريلا. كلمات فاش كنسمع ج لو سون ج الصوت ج بحال جيراف كوم دون جيراف. دونك غنقرا النص ونفهمو بعدا. Le guide installe le groupe dans un refuge. شنو هو le guide؟ Le guide bien sûr هو المرشد ديال السياح. المرشد ديال السياح installe كيحط مجموعة dans un refuge. Un refuge ça veut dire un refuge. refuge هو واحد الملجأ au bord du fleuve. Au bord du fleuve على ضفاف النهر. على ضفاف النهر. Les garçons fatigués. الأطفال اللي عياو يعني متعبون. On nageait dans la rivière. سبحوا في البحيرة. La rivière البحيرة. Les filles ont ramassé des galettes. Les filles البنات جمعوا ديغالي هما الحصيات الحصى أو الحجر. داك الحجر بحال لو غاو ينطفو داك البلاصة باش غادي يجلسو يحيدو منو الحجر. au repas في الوجبة ديال الغداء ils ont mangé du gigot. كلاو الجيغو هو الفخذ ديال الغنم ولا ديال الغنم. الفخذ ديال الغنم. et des légumes الخضر. des légumes هما الخضر. et on bu une orangeade. وشربوا une orangeade هو العصير ديال البرتقال.
c'est les mots. Donc les mots où j'entends g sont bien sûr le guide غادي نكتبها هنا. ثم refuge غنكتبها bien sûr هنا فاش كنسمع ج. garçon غنكتبها هنا حيت كنسمع فيها ج. fatigué غنكتبها bien sûr هنايا حيت كنسمع فيها ج. nager bien sûr غنكتبها هنايا حيت كنسمع فيها ج. galer غنكتبها هنايا كنسمع فيها ج. manger نكتبها هنا كنسمع فيها ج. جيغو نتابعو الجيغو كنسمع فيها ج وكنسمع فيها ج. يعني نكتبها هنا ونكتبها هنا. et des légumes غادي نكتبها bien sûr هنا. أورانجات غنكتبها هنا. الليغوم هنا نكتبها هنا. أورانجات هنا. Quels sont produits la lettre G suivi de E ou de I. شنو كتعطينا G متبوعة ب E و I. شنو هو الصوت اللي كيعطينا G متبوع ب E ou I. Donc il produit bien sûr le G. يعني كيعطينا الصوت G. Quels sont produits la lettre G suivie de A, O ou U. Bien sûr il produit le G. يعني كيعطينا هنايا le son G. هنا كيعطينا G وهنا كيعطينا G. Que remarques-tu dans le mot gigot. شنو كتلاحظ بالنسبة للكلمة ديال gigot. Donc la même lettre produit les deux sons G et G. نفس الحرف كيعطينا جوج أصوات. نفس الحرف كيعطينا جوج أصوات اللي هما G ou G. Sixièmement, quels sont produits la lettre G suivie d'une consonne comme dans groupe. اش من صوت كيعطينا G متبوع une consonne هو الصامت. الحرف الصامت العكس ديال الفويل هو الصامت اللي كيعطي الصوت. comme dans groupe. Bien sûr il produit le G. يعني G إلا متبوع بحرف صامت بحال R, il produit le son G. Ce que j'ai appris, on entend G devant A, O et U. يعني كنسمعو le son G اللي كتكون G سابقاها A ولا O ولا U. Exemple مثال escargot, gâteau, guitare. escargot هو الحلزون. escargot, gâteau, guitare. On entend J العكس هنايا. on entend J devant E, I, Y اللي كتجي قدام G E كيجي قدامها E ولا I ولا Y كتقرا J. Exemple pigeon, gilet. كتشوفو في كونجيغيزون مثلا في le فعل manger. je mange, tu manges, il mange, nous mangeons. علاش ما كنقولوش مونغون باش نتفاداو هذاك غون نسمعو هذيك غون كنديرو nous mangeons. je vérifie mes acquis. أنا بحال كندير التطبيقات نشوفو واش فاهمين الدرس ولا لا. barre l'intrus dans chaque liste.
بار لانترو دون شاك ليست. إذا غادي نشطب على الكلمة البرانية فهاد لي ليست ديال الكلمات. لأن المجموعة الأولى باج ليغوم كاج إيماج. باج هي الصفحة، ليغوم هي الخضر، كاج قفص، إيماج هي صورة. إلا لاحظتو شنو هو الصوت اللي كيتكرر هنا؟ باج ليغوم كاج إيماج. إذا الجي كتكرر بزاف، دونك هاد ليغوم هي الكلمة البرانية اللي غادي نشطب عليها. شوفو المجموعة الثانية جيراف. جيراف هي الزرافة، غيتار هو هداك الجيتار، جيرويت. جيرويت هو داك الديك اللي كيحدد الاتجاه ديال الريح في محطة ديال حالات الطقس. جيلي هو داك الجيلي ديال الكراسن في القهوي مثلا. دونك جيراف، غيتار، جيرويت، جيلي. دونك لانترو ici هو بيان سور غيتار. غاتو المجموعة الثالثة، غاتو الحلوى، غارديان حارس، غوم المنحات، مارياج الزواج. دونك غاتو، غارديان، غوم، مارياج. هنا كنسمع جي، دونك هي الكلمة البرانية. كومبليت افيك جي ou bien GE ou JU. Complète avec G, GE ou JU. Donc les bagages dans la voiture. Bagages bien sûr هما الأمتعة. شنو غادي نكتبو هنايا؟ غادي نكتبو bien sûr G، وهنايا غادي ندير GE dans la voiture، الأمتعة في السيارة. Une bague au doigt. Une bague، bague هو داك الخاتم، خاتم. Une bague au doigt، الخاتم في الأصبع، au doigt. Un magicien. Magicien هو الساحر، magicien. Magicien, on ajoute ici le G, bien sûr, le G. Une guitare, guitare, le GU, GU. 10 plongeons, 10 plongeons. لي بلونجون هما دوك الأدوات ديال الغطس. ميمكنش هنا نديرو كون، حيت إلا درنا الجي بوحدها غادي تقرا عاوتاني بون. دونك غادي on ajoute JE. 10 plongeons، 10 plongeons هما الأدوات ديال الغطس. النياج سحابة، نياج bien sûr JE. un angle زاوية، un angle droite زاوية قائمة، un angle. c'est génial هذا رائع، c'est génial G. le pigeon on ajoute aussi le JE. le pigeon vole، حمامة كطير. هنا كنكونو قد سالينا الصفحة 154. إلى اللقاء.